راتبي؟ راتبك. تعبت حيل، وين الراحة يا يوم؟ تعبت من كثر الهموم، تعبت حيل. السلام شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم زورو وبمقطع جديد. مثل ما شفت بالعنوان، هذا unboxing لل mic الاحترافي من شركة بلو. ما اريد ادخل كوما بالشرح، اريد ادخل مباشرة بالمضمون. هو من احسن المايكات تقدر تقول لل streamer او حتى ال YouTuber اللي يسوون فيديوهات بجودة عالية من ناحية الصوت. فما احب اظل اسوي unboxing اعتيادي، فالباكيت افتحه بسرعة. طبعا هو قبل شوية واصل لي، قبل نص ساعة تقريبا، ولو هي الساعة 6 الصبح، بس يعني قبل نص ساعة. okay، وابد ما مفتوح، ابد ما مجربه. لا لا لا، ابد ابد، لا تضغط علي يا اخوي، لا لا، رحم الله والديك. ودي اصدقك، بس قوية قوية. فخلينا نفتحه. so فهو هذا شكل المايك. اكثركم راح يعرفه وشايفه عند كوما عالم YouTuber او حتى لو YouTubers او حتى لو streamers. فهو هذا شكل المايك. ما ادري اذا واضح كلش عندكم، واسف على جودة الكاميرا لانه هاي face cam ومو كاميرا تصوير اعتيادية. خلينا نربطه ونجرب وشوفوا الفرق بنفسكم حتى تعرفون الفلوس شو تسوي. ها فلوس. غير اني ما احكي. okay، test، 1 2 3 go. الو الو الو. المفروض هسه الصوت يكون خرافي مال المذيعين ومال المعلقين الرياضيين. ها فاحب اقول لك هذا المايك شنو هذا؟ شنو هذا؟ اكيد سامعين الصوت غير شكل، الصوت احترافي 100%. نعم طبعا هذا كل شيء يعود الارباح اليوتيوب، فلوس اليوتيوب فلوس، تعرف مشاهدات وارباح وكذا واعلانات. You try your best but you don't succeed. مثل ما اخونا هنا قدامكم، شوف قدامكم فضحني واكتشف كل شيء، وبعد بس شوي ويقول لي انت تسوي فيديوهات عم مشاهدات. غير اني ما احكي. فلهنا شباب اتوقع انتهى ال review، انتهى كل شيء ما يخص المايك. اوقف لحظة، وين رايح؟ تخيل لو شنو هالصوت هذا؟ من حضرتك؟ ما عرفتني؟ لا والله ما عرفتك، بس منو انت؟ ايش صوتك يخوف؟ من انت؟ لا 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 لا. من انت؟ لا هاي ما توقعتها منك ابد. من انت؟ كافي عاد. من انت؟ لك كافي عاد. لا لا عفوا عفوا، المفروض لساني خايف صح؟ اي من انت؟ كمل ارجوك لا تسوي لي شيء. لا لا. شنو لازم اسوي لك يعني؟ توكل بالله مثلا؟ زين قرب لي الصورة شوية، يعني انا اعرفك ممكن okay، بس قرب لي الصورة اكثر. انا فد شي كلش عزيز على قلبك، انا فد شي كلش قريب لك. انت حمودي؟ اكيد اكيد عبود، عبود هاي سوالف عبود. ها لا لا انت هيك كلش تقربت، ارجع شوي خطوة اللي ورا. يا بدات تنسى مو تنسى. اليوم اشبعك اليوم لك. تعال تعال لك. لا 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 لا, لا. تعال ايدك ايدك. لا لا ابلع. ارجاك اخرس. عيني زبال. تنساني مو تنساني بالذات، تنساني مو تنساني. لك انا راتبك، اني راتبك راتبك راتبي راتبك. تعبت حيل، وين الراحة يا يوم؟ تعبت من كثر الهموم، تعبت حيل. اجا الليل دموعي ظلت تسيل، اصيح الويل يا ويل تعبت.